السلام عليكم. في هذا المقطع هذا ان شاء الله غنحاولوا نشوفوا كيفاش نديروا لامبورطاسيون ديال دي دوني ولا دي زيليمون من اكسل. يعني غناخذ معلومات من اكسل وغادي نحاول نحطهم في البريزونطاسيون ديالي. الوغ لذلك عندنا واحد الفيشي هنا اكسل كي اوفير. دونك شنو غادي ندير؟ مثلا امكاني انني نسيليكسيوني لي دوني اللي كاينين هنا، نكليكي على كونترول سي ولا مثلا كوبيي. دونك كونترول سي افضل بسرعه. الوغ كونترول سي. دونك وكنمشي للبريزونطاسيون ديالي وكندير كونترول في. الوغ الا لاحظتوا هنا ضفت واحد طابلو. دونك هاد لو طابلو هذا بامكانك انك تحكم في الطريقه باش دير داك كولي انطلاقا من لي زوبسيون دو كولاج. الوغ اون فوا كتجي لهنا لي زوبسيون دو كولاج كتكليكي، كيعطيك هنا تختار شنو باغي تكولي. واش باغي تستعمل لي ستيل دو ديستيناسيون يعني لي ستيل فوالا، اولا باغي تحتفظ بلي ستيل ولا ميزون فورم ديال لا سورس سافا ديال طابلو الاكسل اللي خديت منه داك المعلومات. سينو واش باغي يكون بحال هكا، او باغي يكون فقط على شكل ايماج وما يمكنلكش تغير حتى حاجه، او مثلا على شكل تكست فقط. دونك حنا غنحاولوا نحتفظوا بلا ميزون فورم سورس، يعني لا ميزون فورم ديال الفيشي اكسل منين جبنا هاد المعلومات. الوغ جو كليك هنا. دونك نحاولوا اننا مثلا نحطوا هاد لي زانفورماسيون هنا، وطبعا كيعطيك لا بوسيبيليتي باش تغير مثلا. سافا دير كو هو كان لك في اكسل، يعني المعطيات ديالك كتبقى على شكل طابلو، بامكانك انك تغيرها بطريقه باش بغيت، كبر صغر دير اللي بغيت. سي بيان. دونك بامكاني كذلك نامبورطي واحد الجرافيك، مثلا هاد الجرافيك هذا راه غيمشي فيه انك دير سيليكسيوني. دونك كتسيليكسيوني الجرافيك ديالك وكدير كوبيي كونترول سي. الوغ كونترول سي وغادي نمشيو لهاد الديابوزيتيف وغندير كونترول في. الوغ هنا الا لاحظتوا ضفت الجرافيك. الوغ نفس المبدأ ديال الكولاج، نفس الامر ديال الكولاج اللي كنا درنا من قبل. دونك كندير كونترول في، كيبان هنا واحد لي زوبسيون ديال الكولاج. الوغ لا كان الاختيار شنو باغي دير، واش باغي طبق عليهم لي تيم ديال ديستيناسيون يعني ديال باوربوينت، اولا باغي تكونسيرفي داكشي ديال لا سورس يعني ديال الفيشي اكسل. الوغ مثلا الا بغيت نكونسيرفي ديال الفيشي اكسل غنكونسيرفي بهذا الشكل هذا. جو ديبلاس. ولا لاحظتو كيعطيك لي ميم اوتي اللي كنا استعملنا لو مومون اللي كنا دخلنا جرافيك انطلاقا من انسيرسيون في الباوربوينت. الوغ كنا درنا انسيرسيون اختارينا واحد الجرافيك وعطيناه دي دوني. نفس الشيء حتى هنا بامكانك انك تكليكي على بلوس وتغير اللي بغيت. لاحظ كيعطيك نفس لي زيليمون هنايا ديال الجرافيك، بامكانك انك تكوشي ديكوشي دير اي شيء عنده علاقه بالجرافيك. الوغ غنحاولوا دابا نضيفوا واحد نوفيل ديابوزيتيف. بامكاني كذلك نمشي لانسيرسيون. الوغ في لابارتي ديال الطابلو بامكاني نكليكي على فوي دو كالكول اكسل، يعني غنانسيري فوي دو كالكول اكسل، يعني بلا ما نلجا للاكسل بامكاني انني انسيري واحد الفوي دو كالكول اكسل هي براسها اكسل الا لاحظتوا. ولا لاحظتوا لو مومون اللي زدناها هاد لو ريبون ديال باوربوينت كامل تغير. لاحظ هنا مكتوبه بي بي تي اكس باوربوينت، رحنا في باوربوينت ولكن هاد لو ريبون هذا وكانه ديال اكسل. لاحظ هذا هو ديال اكسل، قارنوه مع هذا ديال باوربوينت لو ميم. دونك شنو كيوقع ملي كتانسيري واحد الفوي اكسل؟ كيولي داك لو ريبون ديال اكسل كيدخل بلاصه لو ريبون ديال باوربوينت، كيولي عندك راك خدام في الباوربوينت ولكن بلو ريبون ديال اكسل، يعني لي زوتي الوسائل ديال اكسل دير اللي بغيت وكانك راك في اكسل. الوغ هنا بامكانك انك تحط لي دوني تكتب اللي بغيت. سينو ممكن مثلا نجي لاكسل ندير سيليكسيوني لهاد لي دوني هادو اللي هنا، ندير كونترول سي. هاد لي دوني مثلا بغيت ندخلهم في هاد لا فوي اكسل. الا لاحظتوا رحنا في دونجين فوي هاد لا فوي اكسل وكندير كونترول في. الوغ نورمالمون هاد لي دوني ديالي عفوا نورمالمون دونك سي با دونك سكيفي تحيدات كاع داك لافوي. الوغ نعاودو العمليه. ملي غنمشيو للطابلو غنكليك على فوي دو كالكول اكسل. فوالا هي نضفت هنايا. نكبرو هاد لافوي. سي بيان. الوغ هنا داخل هاد لافوي باغي مثلا نحط معلومات. الوغ غندير كونترول في. دونك نعاودو نديرو كونترول سي ونجي لهنا داخل هاد السيلول غنكتبو كونترول في. كوبي كولي. دونك هنا on va faire copier وهنا
وغنحاول انني نحط لي دوني مثلا كولي فوالا. دونك كلشي فيه انك غير دير واحد ريفريش لداك لافي اكسل ودير كولي باش داك لي دوني يدخلوا لداخل ديال لافي اللي عندك في باوربوينت اللي هي نورمالمون ديال اكسل. الوغ مثلا ها هما المعطيات عندي هنا، ممكن ندخل هنا ميم ان غرافيك، ممكن مثلا ندير بلوس باش نزيد واحد لافوي جديده. مثلا ها لافوي الاولى هي هذه، عندي هنا لافوي دو، هاد لافوي دو مثلا غنجيب فيها ان غرافيك، نحط مثلا هنا لو غرافيك مثلا. انا غنمشي لهنا الاكسل، نجي لهاد الغرافيك هذا اللي عندي هنا، كونترول سي، غنرجع للباوربوينت، دونك ناكتواليزي هادشي هذا، غندير كونترول في كوم سا زدت لو غرافيك مثلا، وكانك راك في اكسل. دايوغ ديجا كيما قلت لكم هاد لو غيبون اللي كاين هنا بامكانك انك تستعملو وكانك في اكسل على لي فوي ديالك اللي كاينين هنا. الوغ كوم سا تعلمنا كيفاش نديرو نجيبو معطيات من اكسل اولا نخلقو هاد المعطيات في الباوربوينت وكانك راك داخل اكسل.